السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه النشرة الجوية الجديدة على بلادنا المغرب. سنرى مشاهدينا الكرام توقعات الطقس خلال يوم غد الجمعة 25 من شهر مارس، وكذلك سنلقي نظرة على توقعات 10 الأيام القادمة. فيتوقع مشاهدينا الكرام خلال هذا المساء يوم الخميس 24 من شهر مارس، فيتوقع مشاهدينا الكرام نزول تساقطات مطرية ستكون بحول الله أحيانا غزيرة، خصوصا على مناطق توريت وقرسيف وتازة وتونات ومناطق الحسيمة والدروش والناظور، وكذلك على مناطق باب الرد وشفشاون ووزان، وكذلك على مدينة طنجة وأصيلة ومدينة تطوان والفنيدق والمضيق. جل هذه المناطق قد تشهد تساقطات مطرية أحيانا غزيرة. كذلك أمطار ستكون مشاهدينا الكرام حاضرة على مناطق أكادير وتارودانت وتلوين، وكذلك على مناطق إنزكان وأيتباها وتيزنيت وقلميم وسيدي إفني. جل هذه المناطق قد تشهد تساقطات مطرية كذلك قد تكون غزيرة، كذلك أمطار حاضرة على مناطق شيشاوة مراكش وقلعة سراغنا وبن قرير وأسافي واليوسفية، وكذلك على مناطق الزلال وابن ملال وخريبكا والفقيه بن صالح. كذلك تساقطات ثلجية متوقع مشاهدينا الكرام فوق مرتفعات الحوز ومرتفعات ورزازات، وكذلك الزلال ومرتفعات تنغير وابن ملال. كذلك أمطار قد تكون مشاهدينا الكرام عاصفية خلال منتصف هذه الليلة، خصوصا مشاهدينا الكرام على مناطق طنجة وكذلك على مناطق سبتة والفنيدق والمضيق، وكذلك على مدينة تطوان. كذلك أمطار ستكون مشاهدينا الكرام غزيرة على مدينة الحسيمة، وقد تمتد مشاهدينا الكرام بعض التساقطات المطرية خلال منتصف هذه الليلة إلى مدينة وجدة وبركان، مع استمرار هبوب رياح قوية على المنطقة الشرقية، خصوصا على مناطق وجدة وكذلك على مناطق جرادة. خلال مشاهدينا الكرام صباح يوم غد الجمعة 25 من شهر مارس، فيتوقع مشاهدينا الكرام أن تتواصل هطول تساقطات مطرية أحيانا غزيرة، خصوصا على مدينة طنجة وكذلك على أصيلة، وبعض الأمطار ضعيفة ومتفرقة فوق مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط ومناطق سوس وقلميم وطنطان كما تشاهدون متابعينا الكرام، مع استمرار بعض التساقطات الثلجية فوق قمم مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط. خلال مشاهدينا الكرام الفترة ما بعد ظهيرة يوم غد الجمعة، فيتوقع مشاهدينا الكرام أن تكون الأجواء غير مستقرة مع احتمال تشكل بعض السحب الركامية على المنطقة الشرقية والواجهة المتوسطية، وكذلك بعض الأمطار ستكون معتدلة على مناطق القنيطرة والعرائش ومناطق فاس، وكذلك بعض الأمطار قد تكون ضعيفة إلى معتدلة على كل من مناطق وجدة وكذلك مناطق جرادة وفيقيق وبوعرفة ومناطق الدريوش والناظور. وخلال مشاهدينا الكرام صباح يوم السبت 26 من شهر مارس، فيتوقع مشاهدينا الكرام نزول تساقطات مطرية أحيانا غزيرة على مدينة الرباط والقنيطرة، وكذلك على مدينة العرائش ووزان وشفشاون، وكذلك على مدينة طنجة وتطوان ومدينة الحسيمة. جل هذه المناطق قد تشهد بحول الله تساقطات مطرية خلال صباح يوم السبت 26 من شهر مارس. أما بباقي المناطق تبقى مشاهدينا الكرام أجواء مستقرة إلى قليلة السحب. وخلال مشاهدينا الكرام طيلة يوم السبت خلال الفترة المسائية من يوم السبت، فيتوقع مشاهدينا الكرام أن تتشكل بعض العواصف الرعدية على مدينة وجدة وجرادة وكذلك على مناطق الناظور والحسيمة والدريوش، وبعض الأمطار ستكون ضعيفة ومتفرقة على مناطق أقصى الشمال الغربي للبلاد. خلال يوم الأحد مشاهدينا الكرام 27 من شهر مارس، فيتوقع بحول الله أن تكون الأجواء مستقرة بمعظم مناطق المغرب، مع أجواء غائمة هنا على الوجهة المتوسطية وهبوب رياح شرقية قوية على منطقة طنجة كما تشاهدون متابعينا الكرام، مع بداية اقتراب دخول منخفض جوي جديد بحول الله كما تشاهدون متابعينا الكرام. خلال يوم الاثنين 28 من شهر مارس، فيتوقع مشاهدينا الكرام اقتراب دخول اضطراب جوي سيعطي بحول الله تساقطات مطرية
مطرية أحيانا عاصفية بداية بحول الله من مساء يوم الاثنين 28 من شهر مارس. هذه الأمطار ستهم على مناطق الصويرة السافي والجديدة، كذلك قد تمتد تدريجيا إلى مناطق بن قرير سطات وبرشيد والدار البيضاء وكذلك على مدينة الرباط. وهذه الأمطار مشاهدي الكرام قد تنتقل تدريجيا إلى مناطق مرتفعات الأطلس المتوسط والوجه المتوسطية وكذلك مناطق أقصى الشمال الغربي، وكذلك أمطار ستكون حاضرة على مناطق سوس وكذلك مناطق أكادير والصويرة شيشاوة مراكش، مع هبوب رياح ستكون قوية مشاهدينا الكرام على المنطقة الشرقية والجنوب الشرقي. خلال الفترة المسائية من يوم الثلاثاء فيتوقع مشاهدينا الكرام نزول تساقطات مطرية مع عواصف رعدية على مناطق الزلال بن ملال وخريبكا وكذلك مناطق خنيفرة وفاس ومكناس، كذلك على مناطق أقصى الشمال الغربي على مناطق طنجة والزان العرائش فشاون. وقد تنتقل تدريجيا هذه الأمطار إلى المنطقة الشرقية والريف خلال مشاهدينا الكرام يوم الأربعاء بحول الله 30 من شهر مارس فيتوقع بحول الله دخول تساقطات مطرية أحيانا عاصفية على مناطق العرائش طنجة مناطق وزان وشفشاون وسيدي سليمان والرباط القنيطرة الدار البيضاء الجديدة أسافي خريبكا سطات برشيد مناطق الفوسفات ووالماس. جل هذه المناطق مشاهدينا الكرام قد تشهد تساقطات مطرية أحيانا غزيرة، كذلك أمطار حاضرة على مناطق تيزنيت سيدي إفني وكذلك على مدينة قلميم وطنطان. وأجواء ستكون غائمة على المنطقة الشرقية مع احتمال نزول بعض القطرات المطرية أو زخات ستكون رعدية خلال الفترة المسائية من يوم الأربعاء. كما تشاهدون متابعينا الكرام خلال أيام الأربعاء ويوم الخميس نهاية شهر مارس فيتوقع بحول الله أن تتواصل هطول تساقطات مطرية أحيانا عاصفية في العديد من المناطق. كذلك يتوقع مشاهدينا الكرام نزول تساقطات ثلجية فوق مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط وأمطار متواصلة على الوجه المتوسطية على المنطقة الشرقية خلال مشاهدينا الكرام يوم الجمعة القادم بحول الله بداية شهر أبريل. فيتوقع بحول الله أن تكون الأجواء مستقرة بمعظم مناطق المغرب كما تشاهدون متابعينا الكرام. ويوم السبت بحول الله 2 من شهر أبريل فيتوقع مشاهدينا الكرام أن تكون الأجواء كذلك مستقرة على بلادنا المغرب. إلى هنا مشاهدينا الكرام انتهت النشرة الجوية، شكرا لكم على المتابعة وإلى اللقاء. نلتقي يوم غد في نشرة جوية جديدة بحول الله أكثر التفاصيل.